حسين، انت قصايدك اغلبها بها مواقف. نعم. اكثر موقف هسه بهاي الفترة كتبت عليه شنو؟ والله اني اواكب الحدث. بس اسولف لك فد موقف صار. خوان. هاي قصة حقيقية وببغداد. خوان اثنين، يعني واحد يحب الثاني، واحد روحه متعلقه بالثاني. واحد الله مكنه. هو يعني موظف. وواحد لا، حالته المادية تعبانة. فواحد يعني هذا اللي عنده يساعده، لان قلت لك اخوتهم كلش حلوة. هم مو توم، بيناتهم سنه. بس يتلابسون. بالهدوم. بالهدوم. ذاك اليوم هذا اللي ما عنده شهب بيت اخوه. اللي الله موفقه. فما لقاه بالبيت. طلعت له حرمته. قالها عنده طرشه ورد اخذ من ملابس اخوه، قالت له اي. ففتحت له الكنتور، طاحت عينه على بدله. قال اريد هذا القاط، قالت له هذا القاط جديد، اخوك بعده ما لابسه، فما اقدر اعطيه، اختار غيره. قال له والله هذا عجبني. يعني هذا موقف حقيقي. حقيقي، شاهد الله وابو الان حكى لي اياه. قالت له غيره، قالها اريد الا هذا. فما مطيته له. قال بس لو اخوي هنا يعطيني اياه. قالت لاخوك انا ما خلي صاير بخاطره، ما مختار لان راد هذا ما مطيته، فطلع. فمن اجى اخوه من الدوام. قالت اليوم اجى اخوك وطلب البدلة الفلانيه، قال اي. قالت لو ما انطيتها له ليش؟ قالت له انت بعدك ما لابسها. يقول حكيت ما بقيت ضجيت، يقول قلت روح جيبيها. جابتها، قالت ذبيه هنا بالحوش، قال بيدش تحرقينها. قالها الحرمتيها على اخوي تحرم عليه شوفتها مو لبسها، هاي الخوه. يقول ورا ما حرق، يعني ورا ما حرقتها، يقول رحت البيت اخوي وطحت عليه وبسته وقلت له يعني رزلتها والقاط حرقته. يقول وخذيته بالسيارة واشتريت بدلتين نفس اللون الي واله. فهاي هاي اموت عليك قصة. فمن حكى لي اياها انكتبت بنفس اليوم. فعلى لسان حال صاحب البدلة اللي الله موفقة. الله مكنه. ايه. يحاكي مرته يقول لها احرق البيت مو بس احرق هدوم اخويا، ومن يغص توقف بزردومي. الله. سويت ذنب باكر علي صوم، ويا ويلك لو كررتيها. عيده عيده عيده. احرق البيت مو بس احرق هدومي. اخويا ولو يغص توقف بزردومي. سويت ذنب باكر علي صوم، ويا ويلك لو كررتيها. احتراما للبن والمهد وقماطي، حق البيت احرقه مو فقط خاطي. الله. على بساط المروة لو بقى بساطي بزعل اللفة وبقماطي. شنو بكشخة القاط؟ قل لها شنو بكشخة القاط؟ الكشخة بالخوة. اي والله. الدلش تسوى لو فرغت من القهوة. هنيان باخويا صاحب مروة، دم ينزف لو شاف جروحي. ما يستر القاط الاخ يسترني، انا مفرع احس من يبتعد عني. ما يستر القاط الاخ يسترني، انا مكشف احس من يبتعد عني. وصخ دنيا هذن ما باوع الذني، لابن ام النظرة مخليها. يقلها لابن ام النظرة مخليها. يقلها لب حشاي هذا وسند للعازه، اخويا ولو طحت بس هو عكازه. اشتاف يصير منه تحول جنازه، وبس دمع الصدق بتشييعي. سوى جبناها من لولة ام عصابة، خوان وسويا نهد للطلابه. شلون ابقى وحيد بنص الذيابه، ينكال اللي يترك خوانه. حسين، انت قصايدك اغلبها بها مواقف. نعم. اكثر موقف هسه بهاي الفترة كتبت عليه شنو؟ والله اني اواكب الحدث. بس اسولف لك فد موقف صار. خوان. هاي قصة حقيقية وببغداد. خوان اثنين، يعني واحد يحب الثاني، واحد روحه متعلقه بالثاني. واحد الله مكنه. هو يعني موظف. وواحد لا، حالته المادية تعبانة. فواحد يعني هذا اللي عنده يساعده، لان قلت لك اخوتهم كلش حلوة. هم مو توم، بيناتهم سنه. بس يتلابسون. بالهدوم. بالهدوم. ذاك اليوم هذا اللي ما عنده شهب بيت اخوه. اللي الله موفقة. فما لقاه بالبيت. طلعت له حرمته. قالها عنده طرشه ورد اخذ من ملابس اخوه، قالت له اي. ففتحت له الكنتور، طاحت عينه على بدله. زين. قال اريد هذا القاط. قالت له هذا القاط جديد.